يبيض الله وجه جابر على كسب الجميل والجمايل عادة لا العاطف كلها وارثين الطيب والمدح جيل بعد جيل لابت فزعاتها دائما في حلها العاطف لا تبرع عميل من عميل كل ما صعبت كبار الأمور تحلها والمواقف للرجال الدهات أكبر دليل مثل ما قالوا حمول الجمال تشلها اطمحي للكفوت كفين يا ضاف الجديل يوم ترفت العذارات دور خلها الرجال أهل الوفا يعشقون المستحيل والله يقطع شجرة ما يظل ظلها العاطف نامسان أهل الشبر الطويل وكم عدو فلجها ساهر من ذلها يوم وقت الخيل والرمح والسيف الصقيل في وجيه القوم حد بالسيوف تسلها لابتن يقدم لهم شيخ قوم ما يميل ما يفكر في دقاق العلوم وجلها راس قوم يقدح الزند في راس الفتيل لو بغى يحتل له دولة يحتلها العقيد بن سعد اللي اختف الشليل راسي والكايدة دايما يوصلها والختام الجابر العاطفي شكرا جزيل والقصايد فيه لو كثرت يقلها الشاعر سعيد بن زهرة الحبابي.